كتجي كتشوف واحد صايق موتور في 1000 الماكينه، كتقول هذا كيفاش دار ليها. حتى واحد 6 شهور ولا جاي شي عام بحال هكاك، راه غادي تبدا تتعلم شوية بشويه. اجي اجي، شنو هما المواطر اللي تقدر تبدا بهم وانت عمرك سقتي شي موتور؟ الحلم ديالك باغي دير موتور كبير وما عارفش باش تبدا. في هذا الفيديو هذا غادي نعطيك بزاف ديال المعلومات على المواطر اللي تقدر تبدا بهم وكيفاش تتوصل للقمه، يعني كيفاش تولي تسوق 1000 في الماكينه، تولي تجيك عاديه، مناش خصك تبدا وكيفاش خصك دير داكشي تدريجيا. غنمشيو خطوة بخطوه. كتجي كتشوف واحد صايق موتور في 1000 الماكينه، كتقول هذا كيفاش دار ليها، كيفاش كيقدر يسوق هذا الموتور هذا بهاد الاريحيه هذه كامله. هذاك خونا اللي كان كيسوق 1000 الماكينة راه déjà دوز 75 cc، déjà دوز 125، دوز 300، يعني بدا بالصغير، بدا تدريجيا. شنو الفائدة ديال هادشي كامل؟ الفائدة ديال هادشي كامل هو انك اذا كنتي غادي صايق موتور 1000 الماكينة وبغيتي تفراني، راه ما غاتجبرش الوقت فين تهود تشوف ال frein فين هو ولا l'embrayage فين هو، يعني كتعرض راسك للخطر. اما اذا بديتي بموتور صغير، غتجبر الوقت فين هو تشوف ال frein وتحفظ البلايص، تبقى تسوقو في المدينة حتى تطلق يديك مزيان في المواطر الصغار. غادي تبقى تطلع شوية بشويه، غتبدا بداك 125، غتبدا بداك 75 وانت غادي. حتى واحد 6 شهور ولا جاي شي عام بحال هكاك، راه غادي تبدا تتعلم شوية بشويه. اجي نبداو دابا باول موتور اللي محبوب عند الجماهير وتقريبا كاع les fans ديال المواطر كيعرفوه، اللي هو الياماها MT 125. هاد الموتور هذا بالذات عنده شعبية كبيره. كاع الناس اللي باغا تبدا المواطر، كاع اللي déjà كتسوق مواطر كبار، كتعجبها تسوق هاد ال MT 125، حيت فيه واحد الاريحيه في شكل. موتور ديال المدينة واعر، احسن موتور تقدر تسوقو في المدينة هو ال MT 125. اجي دابا ندوزو، بصراحة انا هذا كيعجبني احسن موتور، لا من ناحية ال design لا من ناحية كلشي، اللي هو 125 Duke KTM. الموتور كيجي بواحد الشكل اللي واعر، واحد ال design اللي مختلف على كاع المواطر، لا من ناحية العينين ديالو ولا من ناحية بزاف ديال الحاجات. من ناحية الطريق في المدينة تقدر تسافر به، ولكن ماشي البلايص اللي بعاد بزاف، حيتاش 125 في الماكينة ما غاديش تعاونك في الطريق. كما قلنا حنا هادو المواطر غير اللي غادي نبداو نتعلمو بهم، من الاحسن ما تفوتش بهم المدينه، ولكن اذا سقتيهم في المدينة غتحس بواحد الفرق كبير، واحد الفرق، يعني تحس بموتور في شكل هاد، خصوصا هاد ال KTM هذا، تحس بواحد الموتور في شكل، واحد الاريحيه زوينه، ومنها غادي تتعلم وغادي تستافد منه بزاف ديال الحاجات. الموتور الثالث اللي عندنا اللي كيتميز بشكل كلاسيكي اللي هو Zontes 125 Jacky. كيتميز هذا الموتور هذا بالفاصله ديالو اللي كيقولوا بان الفاصلة ديالو كتشبه الهارلي. هذا الموتور هذا من ثالث احسن المواطر اللي تقدر تسوقو في المدينه، لا من ناحية الاريحيه، لا من ناحية السرعه، لا من ناحية الناس اللي عمرهم صاقوا يقدروا يبداو غير بهذا الموتور هذا. تقدر تسوقو بال permis بلا permis، يعني ما تجبرش معاه مشكل. هذا هو اخر موتور غادي نزيد نبين لكم، اللي هو الكawasaki Z 125. موتور الشركة ديالو داويه على راس كawasaki، راك عارف كawasaki كيفاش دايرين. هذا خاص بالمدينه، 125 cc، تقدر تسوقو بال permis بلا permis، تبدا تتعلم فيه في المدينة حتى كضرب فيه واحد 6 شهور، 8 شهور حتى العام، صافي غدوز المواطر كبار direct، حيت هذا الموتور هذا غيعلمك بزاف ديال الحاجات وغادي يعلمك كيفاش تاقلم مع ماكينة كبيره. هذا ما كان بالنسبة للناس اللي باغا تبدا في المواطر، اللي باغا تدخل داك ال domaine ديال المواطر. احسن حاجة تقدر ديرها هي انك تبدا بهاد المواطر اللي قلت لك، من ناحية بزاف ديال الحاجات، من ناحية تحفظ البلايص، من ناحية كيفاش تأقلم مع المواطر كبار، من ناحية كيفاش تأقلم مع الطريق، كيفاش تأقلم مع الناس اللي كيسوقو في الطريق، يعني بزاف ديال الحاجات غتعلم من هاد المواطر هادو. واغلبيه كيقول لك بان انا غنشري موتور وانا عارف راسي انني غادي نشري موتور كبير، علاش غادي نشري الصغير؟ ندير واحد اللعبة زوينه. تبقى انت اذا كنتي عارف راسك بانك ما غاديش، يعني ما غاديش تبيعو ولا ما كيعجبكش تبيع الموتور ولا ما كيعجبكش تبيع حاجتك، تبقى تكريهم نتايا، تبقى عندك كل week-end كري فيه شي موتور 125 سي سي ولا 75 وتعلم فيه غير في المدينة، ولا شري موتور خودو تعلم فيه، ملي تكون باغي تشري موتور كبير بيع داك الموتور ولا دفع به وخد موتور كبير. هذه النصيحة اللي نقدر نعاونك بها انا. اما اذا خديتي الموتور من الشركة ديال ياماها ولا كawasaki وبغيتي تعاود تاخد شي موتور كبير من نفس الشركه، راه bien sûr راه غادي يبغيولك. بحال دابا خديتي ياماها MT 125، تعلمتي فيه وصافي، وليتي رجعتي للشركة قلتي لهم بغيت ناخذ R6 ياماها. غتقول لهم انا عندي واحد ال MT 125، دابا بغيت ندفعها لكم ونزيدكم شوية الفلوس والاخر. راه bien sûr غادي يبغيو، حيتاش ديك الشركة ديال ال MT 125 راه نفس الشركه، يعني ياماها ياماها. يعني بحال هكا نكونوا استفدنا شويه، خدينا بعدا شوية د المعلومات كيفاش نبداو في الموطور. وديما ديما ديما غنبقى ننصحكم ديما بهاد اللعيبة هادي، بان قبل ما تركب في الموطور لبس protège ديالك. ما عندكش ال protège، ما تسوقش الموطور تجمع فلوس ال protège. هادي من ناحيه. من ناحية اخرى، حتى المظهر ديالك ملي كتكون سايق الموطور ولابس ال complet كامل ديال الموطور، تكون لابسه وسايق في الموطور، صراحة انا شخصيا كنشوف واحد لابس protège ديال الموطور كامل، كيجيني واحد الانسان اللي بحال اللي غادي وفوقو شي نجمه، يعني انسان مميز على الاخرين، انسان في شكل. هذاك الانسان كنحترم. المهم غتكون هذه اخر لقطة في الفيديو، هو ان السلامة الصحية ديالك راه قبل من كلشي.